احتفلت الممثلة المصرية من أصول لبنانية شيرين أبو العز بخطوبتها وعقد قرانها منذ قليل على الشاب اللبناني محمد صالح، وسيطر على الحفل أجواء عائلية ضمت عائلة الثنائي وأصدقائهم المقربين. وشاركت شيرين أبو العز صور وفيديوهات من حفل خطوبتها وعلقت عليهم كاتبة: كان أغلى رفيق عندي واليوم صار رفيق دربي وشريك حياتي وأكتر إنسان بيستاهل إنه ينحب بهالحياة. محظوظة فيك بحنيتك وخوفك عليا ومسؤوليتك وحبك الكبير اللي ما بيخلص. كل شيء بحياتي كان قبلك كوم ومن بعدك كوم تاني. على إيدك تحققت كل أحلامي وعرفت شو يعني رجال. يا أحلى وأحن رجال عرفته بحياتي كلها بحبك على قد ما أنت حبتني وأكتر ما بتتخيل. وكانت ولدت شيرين أبو العز في 20 يوليو عام 1993 وهي فنانة مصرية لها أصول لبنانية، فأبوها مصري وأمها لبنانية. دخلت شيرين أبو العز مجال الفن عبر عروض الأزياء في البداية، من بعدها شاركت شيرين في الأعمال الدرامية زي الحراملك وبيت السلايف وأرض جو ومحرومين. وتعرفت شيرين أبو العز في دور سهام مع التوني